موقف مؤلم من حدود سوريا. اليوم اجى شخص لبناني جاب عائلته امنها بالعراق، ورجع هو وابنه يقاتل، رجع لبنان يقاتل. و حاليا من الحدود. ابو حسام، شنو اصعب موقف شفته؟ والله هذا اللبناني هو وزوجته واطفاله. ابو حسام، شنو اصعب موقف شفته بالحدود؟ والله ذول اللبنانيين هو وعائلته، وجا امنهم بكربلاء ورجع للقتال بلبنان. يقول انا امنت عائلتي ام الامام الحسين ورحت اقاتل بلبنان. رجع امنهم بكربلاء ورجع لبنان يقاتل حزب الله. واحنا ما قصرنا ان شاء الله. احنا هم ما قصرنا وياهم واستقبلناهم وعشيناهم. قدمنا كافة الاحتياجات. وطيناهم ارقامنا، ايش تحتاجون احنا موجودين، والحمد لله والشكر. والنسوان الاثنين. النسوان خطيه. عندهم جريح ورجعوا. اي والله، همين وصلن الجهال والشباب، هم امنوهم كربلاء ورجعن عندهم جريح يجيبونه ويجوا. حاليا من منفذ من الحدود، موكب خدمي، موكب الامام الصادق، قضاء الزبيديه، لاستقبال الاخوة الضيوف اللبنانيين ونقدم لهم كافة الخدمات.